السلام عليكم يا متابعيني الحلوين الخير، اللي احبكم، اللي اموت عليكم، انتوا بالقلب يابا متابعيني، مشتاق لكم. صارت عندي امتحانات، للهاي السبب فترة ما شفتوني. اسف اسف اسف، بس دراسة مهمة، ادرسوا، انتوا عم درسوا، اخذوا معدل، احسن معدل، تاج راس الكل. اريدكم تصيرون احسن واحد، اريدكم كلكم تصيرون احسن شيء. طبعا اليوم شو عندنا؟ شو عندنا اليوم؟ أنا طباخ ترى، اشتغل بالمطعم 5 نجوم، لا فندق، بالفندق 5 نجوم، واحد العالم full. واليوم طبختكم فد أكلة عجيبة عجيبة عجيبة، فد أكلة عراقي عجيبة. والأكلة سويت شنو؟ أنا سويت بس شنو سويت؟ دولمة عراقية. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، راح نقلبها. الأول ما أقلب دولمة شكد ثقيلة. لا أنا أبغى، لا شنو أنا ضاحك عليكم ترى، كلش مو ثقيلة، شكد ثقيلة. لا، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ويلي. يا وينها؟ ها. داد احنا جد لازم نسوي دولمة. يلا يلا، بس انا مو وحدي اليوم، ويا منو انا؟ فينا انا روحت. مرحبا، شلونكم عيني؟ اليوم ان شاء الله راح نسوي انا وابني طبخة يشتهر بها كل محافظات العراق، كل محافظة تقدمها بطريقة ونكهة تميزها بإضافة مواد وبهارات تختلف شوية عن محافظة أخرى، لكن بالنهاية هي أكلة تلم العائلة العراقية ويجتمعون عليها وياكلوها بكل حب وسلام. أكلتنا اليوم هي أكلة الدولمة. أما المكونات راح يستعرضها لكم ابني. okay يلا، شنو المواد؟ الاول شغله لحم لحم لحم، رز، لو التمن، احنا نقولها العراقيين نسميها تمن. ها لازم خلطه، انا خلطه. يلا. هذا طبعا مغسول الرز او التمن ونشفته هم يعني. حتى انا التمن لو رز ويا اللحم، وهسه هاي وياها صح؟ يلا يلا. الاول مره اسوي دولمه، اسف مو كلش اعرف. بس دبدب، دير بالك يعني شويه على كيفك من تسوي. يلا. شنو هو هذا؟ ما قلت لهم اياه. شنو؟ بصل. بصل. بصل، وهذا ما اعرف شو، نعناع نعناع. واه ولا نعناع. نعناع. نعناع ولا عناب. نعناع. نعناع ولا coffee mix. نعناع. نعناع ولا نسكافيه. نعناع. مو نعناع، نعناع شنو؟ نعناع. نعناع okay. انت مغربي تقول نعناع؟ يلا. نعناع. نعناع. اكو هاي الميم ما اعرف تعرفوه، بس اكو فد ميم هذا الولد يقول نعناع. نعناع. تعرفي؟ ايوه. وهذا شنو؟ مو ما هذا اسمه معدنوس او بقدونس. مقدونوس مقدونوس. والعراقيين شنو يسموه؟ معدنوس، اكو معدنوس. يسموه جعفري. جعفري، إي، بس يلا. بقدونس هم الكل يعرف. مقدونس، بس احنا عراقيين نسميه شنو نسميه؟ نسيته. معدنوس. اكيد العراقيين على الراس. يلا وهاي او شنو؟ طماطة. طماطة، اي. عافية. هواي صار هذا كله راح يقدر يضبطها بدون هدف. كمل المواد ماما. لا لا، الفلفل. الفلفل؟ هذا فلفل؟ يمه بصفه. هذا فلفل. إيه، عود يقدم الاكله. يلا. هذا فلفل؟ فلفل مثروم. عبالي فلفل هذا البهارات. لا فلفل. okay. زين، وشنو هذا؟ Garlic صح؟ إيه، شنو هو بالعربي ال garlic؟ توم؟ توم توم توم. توم، إيه. توم. مو كله ابني. يلا يلا حطيته بعد. يلا ابني. هسه شو تحط بعد؟ معجون طماط. ومعجون شنو اللي يمه؟ فلفل. يلا. okay. بسم الله. ادري كيف صار هذا؟ هسه راح تبدي كل البهارات okay. تضيفهن. اي كل البهارات. اول سماق انت قولي ايش قاعد اضيف، امي راح تقول لي ايش قاعد اضيف، لا انا ابدا ما اعرف. ضيف هذا حتى لو هاي انا بعدين احط. يلا. okay. كافي؟ كافي؟ كمون كمون كمون. هيك كافي؟ كافي كافي كافي، لا تضيف هوايه. كزبري كزبري. كزبره. كزبره كزبره. وهذا نعناع. نعناع مجفف شويه، هذا بس على ود نكهه. كافي كافي كافي. بس ما اصلا ما طالع، ما صار. كافي. okay. كركم. كركم، okay. يلا، وفلفل اسود. فلفل حط اسود. فلفل اسود بس. okay، وشنو بعد؟ ملح حط. هسه حط دبس الرمان وتمر هند. دبس الرومان وتمر هند، okay. اويلي، هاي شلون دولمه راح يسويها؟ يابا، دولمة عراقية. وهذا زيت الزيتون. زيت الزيتون، okay. وتمر هند هم انا احط، هاي الشيشه مال تمر هند. بسم يلا. الله. على كيفك، افتحها. يجيبوها من الهند؟ ايه. okay. قلت لا تسمى التمر هند، قلت من الهند، اي بس من الهند. دهن الهور، اي رف رف، دهن الهور. اي هاي. يلا، وهسه راح تدبر تخبطها لو انا اخبطها؟ ابد ما عندهم، اسف، بس هاي بس لازم هو شوية تسع. أحط. اي، هاي سبع بهارات شويه هيك، ما يحطون للدولمه عاده بهارات، بس رشه خفيفه ما تاثر. هيك. شويه اثر ابني، هاي عاش ايدك. هاي كوماين، لا؟ لا، سبع بهارات. okay، يلا يلا، انت ما تخبطي، لا انا ما اقدر اخبط. السلام عليكم. هسه اتانا اللحم بالجدر وما اعرف شنو صراحة، امي ساعدتني على راسي. عدل عدل. اسف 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 اسف. okay، هسه عندنا هاي المواد، هاي الحشوة، بصل، هذين اشياء راح نحشيهن بين قوسين. alright. هاي شنو؟ فلفل نوديها. okay، هسه مبين اني ما اعرف ايش، بس ترى اعرف، بس شوية تعبان اني، اسف. اصلا professional. اصلا professional مثل امي قالت. هسه شو تحط؟ ال salt، شنو ملح ملح. ملح، حطيت فلفل وملح على شنو؟ على اللحم، على اللحم وعلى هاي الاشياء جوا. راح يلف، راح يلف. نشوف اللف مالتك ماما. اليوم ابهرهم ابهرهم باللف. شنو امي قالت؟ okay. ابهرهم. بسم يعني الله. ماما كلش هوايه هاي حطيت حبيبي، قلل شويه حشوه. okay، يلا هسه لف. بسم الله، يلا. ابني، هاي اللف مالتك حبيبي، دولمه مو تشريب، دولمه دولمه. يعني راح اليوم نغير الاكله من دولمه، راح نسويها تشريب دولمه على هذا لا، اللف حلو صح؟ لا، حلو لف، ناس قل كلش حلو اللف. او فرق العنب اشو الشجر احشي بكت هذا شجر شجر. يلا، هذا السجر صح؟ إيه. okay، يلا، هسه راح انا عشي السجر، السجر صح؟ الشجر. سجر، يلا بسم الله. يلا نوت هاي بيها فقط. okay، هاي شوتها عادي. ما يخالف، يلا، المهم احشي. هذا السجر يعني يعني ورتل. الشجر هذا يصيحوا له بالدول العربية كوسة، واحنا بالعراق نسميه شجر. اي، كافي ماما، كافي حبيبي. هيجي. اي، يلا. احشي هسه الباذنجان، حطه هنا. حطه هو على الهاي، يلا مو مشكلة، احشي باذنجان. باذنجان. انتم تبون الباذنجان يا ناس؟ انا مو كلش احبه، بس يلا. يعني الاطيب دولمه بالورق عنب وبعدين البصل، اللي انا اموت على دولمه بالبصل وبعدين الطماطة هم طيبه، بس الباذنجان مو كل مو انا مو اللي يعني، بس ان شاء الله لكم هيجي. اي ممتاز، okay. ممتاز، امي قالت لي ممتاز. يلا، يعني ممتاز. شلون يحشون البصل؟ البصل. بصل. البصل، اي. ها، هذا. لا ماما، لا لا، اعطيني اياها حبيبي، اخذ غيرها، اعطيني اياها ابني، اخذ غيرها. مريت اجربها، بعدين اكلها ترى، بعدين اكلها. يلا شويه. شوي هيك يعني. اي. okay. وبعدين يلفوها. عافيه، يلا حطها هنا هسه، اخذ. نسوي الطماطة والفلفل هسه. okay، ناشي الطماطة. يلا حشيها. ها يا ناس، نسيت فد شي. شنو انا نسيت؟ تعرفين؟ ال subscribe وال like وال comment، الاشتراك طبعا. يا ناس، please لو سمحتوا تلي subscribe، like و comment لان دا تتعب ودا تسوي دولمة. أكيد لازم. لازم subscribe و comment. عيني، subscribe و comment و like وكل شيء. subscribe و comment. الما يهوتوا لي subscribe و comment خليه يقول شهاده من هسه اقول لكم. ما نعطي دولمة. ما ندي دول من ما يهوت subscribe، comment، okay. قولوا لنا طريقتكم بالدولمة شلونها. كل قولوا لنا واحد يكتب. طريقتنا، يلا طريقتكم، كل واحد شنو يكتب. تضيفوا لها، شنو ما تضيفوا لها. عافية. يلا بعد شنو هذا؟ الفلفل. زين، انت هسه ما قلت لهم هذا شنو الفوقاه. هسه انت غطيت الطماطة او راح تغطي الفلفل بيه، هذا شو يسموه؟ هذا الفوقاه شو يسموه؟ شو يسموه؟ هذا اللي تغطي بيه هو من اسمه غطاء. رتاء رتاء. او رتاء. قمع. قمع. اذا بالفصحى قمع. كمع كمع. عافية. يلا احشي فلفل، يعني لف لهم السلق، راويهم شلون انت تعرف تلف سلق. انا غرفة لف سلك. دائما انت تلف. اي نعم، انا الف. اليوم ماما راح نتعشى لو ماكو اكل؟ لا، راح نتعشى. يلا دي سوي لعد السلق. السلك، هذا السلك صح؟ هو اليوم معروفة الدولمة شلون راح تطلع، انا قلت تشريف دولمة، راح نكتب تشريف دولمة مو دولمة ترى. لا، الدول ماتي واحد اراك. واحد عراقي. هاي السلك صح هيك هذا هوته؟ السلك. okay، انا اعرف الف سلك ترى. صدق؟ اي. ادري بك اتعلم. مثل الجيجارة. جيكارة. لا، شو السلك تعال زين مالتي وداعتكم هاي مو زينة. okay. لا، هذا زين. لا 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 يا ناس، السلك طالع زين. ممتاز ممتاز ممتاز. هسه شو نسوي؟ نكمل لف ونرجع لهم؟ إي، لو نكمل. نكمل لف. يا انا اكمل اللف. لا، أنت تكمل أم ويا امي، يلا ويا امي، بس ساعتها اكيد ساعتها بس. okay، نكمل لف الجدر صراحة وبعدين نرجع لكم حتى إيه. نقول لكم شنو راح نحط قبل ما نطبخها. بس اقول لكم يا ناس، صراحة لو امي ما راح تساعدني ويا اللف راح يصير جد تسريب دولمة، يعني لا، امي لا تساعدني بعد. يلا، السلام عليكم متابعيني الخير الحلوين. هسه سوينا الدولمة، لفيناها مثل ما تشوفون، حلوة صح؟ ما شاء الله. هذا لفك؟ اي لف، لا لفت، يعني الصراحة لفت امي، كل شيء امي سويتها طبعا احسنهم، يعني شوي ساعدتها بس امي ما قبلت اساعدها، ما اعرف ليش، تقول لي راح يصير جد تسريب دول مال انت تساعدني، يعني ما راح تساعدني. لا، سويت كل زين. لا لا، هاي الحقيقة، لا كلش حلو لفة وشغله مرتب ما شاء الله. هاي أول مرة، هسه ثاني مرة تصير أحسن مني، هسه شوف. يلا، وانا يوم طباخ ترى، انا طباخ اطبخ. يلا، هاي شنو هاي؟ ثقالة مال الدولمة. ثقالة مال الدولمة. يلا. ما اعرف، alright، وبعدين؟ الثقالة ماما، الثقالة. الثقالة شلون؟ الثقالة. ثقالة. ث ث. اخاف تكافة، اخاف تكافة. يلا بسم الله، وبعدين هو تساوي سالة. شنو هذا الصوص؟ صوص طيبة. شنو هذا؟ بزيت زيت الزيتون. زيت الزيتون، بسماك. لا، ما بسماك، بدبس الرمان. دبس الرمان. اي. طماطة. معجون طماطة، اي، وبعد شنو؟ ماي. ماي. اي، وبعد شنو؟ ملح. ملح و garlic صح؟ لا، ما بي garlic لانه حطينا بالحشوه مال الدولمه ما بس أنا شكله ما garlic نان ما garlic. يلا، هاي وتها عليه صح؟ اي، حطه عليه هسه، ديره عليه، عافيه. همنا بالمدى. كله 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 ديره امي. يلا. عافيه بالشاطئ. هاي هسه عليك النار وغطيه. قال لك النار، اول شيء الرتيل ولا لك النار؟ يلا، مو مشكله. 9 لو كم؟ هسه شو يصير؟ 10 دقائق لحد ما يفور الدولمه، وبعدين وراها نبقيها على نار هادئه لمدة ساعة ونص إلى ساعتين، وبعدين نصبها، نرجع لكم بالصب. يلا ان شاء الله وناكلها اخيرا، بطني يريد ياكل. يلا مع السلامه يا ناس، شكرا. مؤقتا مؤقتا. ما اكتن، مع السلامة اكتن. يلا خلصت الدولمة. يلا راح اسيلها، اشيلها. بسم الله، ان شاء الله المايك طالع. يلا علي، اسف يا ناس. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. الله، دولمة. يلا دولمة خلصناها، هسه راح نجربها. جد جد كلش طيب واللحم مايع. فول واحد عراق، كلش طيب. وشكرا شفتوا هاي الفيديو، اتمنى تعطوا لي like، اشتراك، وتشوفون كل الفيديوهات بعد مالتي ان شاء الله. like، اشتراك، وحط لي comment وقول لي شو انتم تسوون دولمة. وباقوا دولمة خلصت، ومع السلامة بعد يا متابعيني الخير، مع السلامة.